تفوو. كاينين تاني في الرانيا قردوش، راه القضية حامضه. قردوشه غا كتنقر، الاولاد كيغوتوا، الخدمة والو، نمشي نسرق ندخل الحبس، انا منحوس، نركب فوق جمل يعضوني الكلاب، خاصني فلوس باش نتكي. اهلا عسلوش، لباس؟ اهلا المقردن، مالك قردوش لابس الحمر مرقدين في تحميره؟ سي عسلوش، الناس الدوار قالوا لي سير عند عسلوش يعطيك حقه ديال الفلوس، غدا نحفروا بير. ياك كاين الماء في دوار مقردن؟ دوزت من دوار مكاين بير مكاين ما. ها هو الماء سيسيل، جبدناه ولقيناه شراب. يا بالمقردش، راني ما مقلاصي وانت جالس تلعب تما. زيد زيد عسيله، راه هادشي ما كافيش، فيا الجوع ديال سمانه. راك غا كتخبق عسيله، النار ما كتشعلش حتى بالبريكه، غتشعلها انت بالحجر. يا ودي غير سكتو هنينا، والله تشعلها. وزبيه كفاش انت بعت كلشي وانا لا؟ داكشي ارزاق، انا كنعرف نهضر. المرة جاية انا نبيع دلاح. خليو لينا شي متابعه للصفحه وتفاعل مزيان وشي تعليق زوين باش نزيدو نحطو لكم الجديد. الله يرحم الوالدين ومرحبا بكم كاملين. تفوو. كاينين تاني في الرانيا قردوش، راه القضية حامضه. السلام عليكم الشاف، الامور هانيه؟ الامور هانيه. اهلا وسهلا السي قردوش، امكسل نعامسي وعافط على l'accélérateur، ما كاين غير double في الحديد. غير سمح لي الشاف، الطريق كانت خاوية والزربه كتقتل، وهاد عسيله مسكين كان مزروب على شي حوايج. سي قردوش، دابا مادام الامور هانيه ممكن نشوفوا الوراق ورخصه السياقه؟ رخصه السياقه فين حطيتيهم عسيله؟ راه خليتهم في الكاميو يا بالمقردش. هاك هما الشاف وتعامل معانا، راه والله الا واصله بينا للعظم. ياك السي قردوش، ملي كنتي مكسيري ما فكرتيش في هذا الشيء؟ الشاف الله يرحم الوالدين، لما سلك الدعوة راه هاد المقردش ما كيسمعش، كان عيا فيه ينقص السرعة والو، ديما مزروب. دير بوجهي هاد المراة. اسمح لي السي عسيله، راه كندير خدمتي. عندكم مخالفة السرعة والقانون واضح، 400 درهم. صافي بالمقردش، عجبك الحال دابا؟ كنقول لك غير بشوية راه كاين رادار وانت غير عافط، والقى مشي خلصها دابا، والله يا بوك من عقل عليك. يا ربي هاد المصيبة طاحت عليا، طاحت عليا، منين غنجيب هاد الفلوس؟ هادشي اللي كان ناقصني هاد الساعة. اوا السي قردوش، هادشي اللي عطا الله، مرة جاية مشي بالقانون ديالك وما غتلقى حتى مشكل. او طلقونا الشرفة، اش درنا؟ تخصوها هنا ولا حتى المكتب؟ عسيله اش بان ليك؟ صافي عطية واحد 50 درهم ويلا نمشيو بحالنا. واش حساب لك كنبيعوا البطاطا السي عسيله؟ راه هذا قانون ماشي اللعب. تعامل معنا اشاف، هاد المرة الجاية نمشي بلاتي هادي والتوبة، ما باقي نمشي بالسرعة. سلك هاد الخطرة. الشاف غير حاول تتعامل معانا، راه حنا غا دراوش وعلى قد الحال، والمعيشه صعيبة في هاد الزمان. راني عارفه اللي كاينه السي عسيله، ولكن راه هذا هو القانون، ما عليكم غير تخلصوا المخالفة وفي المرة الجاية ديروا القانون ديالكم. واني مصيبة كحلة هادي، قولبتوني هاد المرة، ما درتش حسابي، بغيت غير نعرف كان هاد الرادار. السي قردوش، راه ما عندي ما ندير ليك، القانون هو هذا، خاصك تخلص المخالفة اللي درتي، راه الامر ماشي في يدي باش نعاونك. الله يجازيك بالخير، غير دير عين شافت عين ما شافت وخلينا نمشيو. المرة الجاية غادي ندير القانون ديالي كنهاني. او منين هاد الدعاوي كامل غادي نتجاوزوا عليك في هاد المخالفة، ولكن المرة الجاية ما نعقلش عليك السي قردوش، سير بشوية واحترم قانون السير. الله يرحم ليك الوالدين، كون هاني يا شاف، من اليوم ما غديش نخالف قانون السير. واخا ارى داك الوريقات وروخينس اشاف، وما نساوش هاد الخير اللي درتي فينا. فلتنا منها يا بالمقردش هاد المرة، على شوية كنتي غادي تضيعنا في 400 درهم، غير الله يلطف. اخويا ما مولفاش كتدار بيا هاد المرة، ما حضيت والو، ما عرفت الرادار فين كان. ما باقيش نمشي معاك يا بالمقردش، طريقك جايحه. غادي ندير هاد ال permis ونسوق راسي، ولا نعيط على داك بوشعكاكه ديال 7. الا بغيتو نكملوا لكم على السلسلة خليو like ومتابعة الاخوان و partage. شوف قدامك قردوش عندك تقلبنا. اش هاد الشيء عسيله؟ واش مأكد باللي هذه هي البلاصة؟ هذه هي البلاصة اقردوش على ما كنظن. غير كتظن، ما مأكدش من البلاصة وجايبنا لهاد الخلا. غير تبعني يا قردوش، غادي نهبطوا من هنا، راه كنحس باللي كاين الماء في هاد الجهة. اخويا عسيله، هاد الطريق كتبان غير ديال المعيز. راه المعيز ذكي يا شريف، كيعرف فين يمشي كل الربيع وفين يرعى. رانا في الطريق الصحيح، غير زيدوا هنينا. انا كنشوف قدامي غير الشوك والحجر، باينة هاد البلاصة ما كوصلها حد. غير صبر قردوش، راه عندي الحاسة السادسة، مالك مخلوع؟ ضعنا اعسيله في هاد الخلا وزيدناها بالفوق، لا ما لا نعمه. ما عرفش قردوش، انت طريقك ديما ما كتسلكش، حتى البلاصة الكاميون نسينها. راه مزيان اللي جبت معايا هاد الطاسه ديال الطون نعوف بها، راه غادا توحليك غير بين سنانك، ولكن ضرب في النص. تبعني يا قردوش، بحال كيبان ليا شي دوار لقدام. راه انا ما بقى يبان ليا والو، ركابي خواو بالجوع. غير زيد اصاحبي، راه حتى انا غنموت بالجوع، راه ما بقى عندي فين نزيد. فشلت عسيله، حتى الظلام راه بدا يطيح. هادي غير خربه مهجورة اعسيله، ما كاين لا دار ولا دروار، مصيبة كحلة هادي. تلفنا بالمعقول دابا. ايوا واش غنديروا دابا السي عسيله؟ راه القضية حامضه والظلام طاح. قردوش، غادي نباتو هنا في هاد الخربه حتى يصبح الحال ونشوف الحل. عسيله، هاد الخريطة ديالك ما عرفت منين دبرتي عليها، تبعناها تتجلينا، ما بقيت باغي لا رباح ولا كنز. غير صبر قردوش، غادي نحلو المشكل. راه كيبان ليا واحد الواد من هنا للصباح نمشيو ليه. الحمد لله يا ربي مني لينا هاد الواد، هادي نعمه كبيرة. ارا نشوف واش نقدر نطلع شي حوته من هاد الواد نفطروا بها هاد الصباح. الا بغيتو تعرفوا شنو غيوقع في الحلقة الجاية خليو like ومتابعة. يا بالمقردش، راني ما مقلاصي وانت جالس تلعب تما. زيد زيد عسيله، راه هادشي ما كافيش، فيا الجوع ديال سمانه. الله على حوت خاده تقول خارج من المرصى ديال الصويره. واه اخويا عسيله، خسارة ما كاينش الملحة، غنكلوه مسوس. وجد الحطب قردوش باش نطيبوا هاد البركة. اييه نجمع الحطب وباش غادي نشعلوا النار يا الفاهم. راك غا كتخبق عسيله، النار ما كتشعلش حتى بالبريكه، غتشعلها انت بالحجر. يا ودي غير سكتو هنينا، والله تشعلها انت راك طاغية. اش فهمك انت في هاد الشيء؟ راني عشت في العصر الحجري. الله الله على ريحه البنه اخويا عسيله، وهاد الشيء ناضي عندك، راك داهية كتفهم في كل شيء، حتى طياب هو الاخر، تقهر شوميشه فيه. واش حنا كنلعبو هنايا بالمقردش؟ انت غير تبعني وغتشوف العجب معايا. ودابا كنحس براسي قرد، كنت غنموت بجوع. هادشي ناضي يا قردوش، دايرين السياحة بلا سياحة، ولكن خصنا ياك بالمقردش نسيتي المهمة ديالنا، راه خصنا نجيبو الدوزان من الكاميو. اخويا ما بغيت نرجع انا لذاك الكاميو المنحوس، خليني غير هنا. اش كدير قردوش؟ واش هرب ليك صافي؟ كنحاول نشوف هاد الخرده اللي دبرتي عليها من الجوطيه حتى جلاتنا في هاد الخلا. حط داك التخربيق وتبعني نشوفوا واحد الصندوق هنا. اش من صندوق عسيله؟ فين لقيتيه؟ كيبان لي هاد الخربه فيها شلا ميدار. هذا الصندوق ديال جدي اللي عامر بالالماس والياقوت ديال البلاستيك، وقيل دايز عليه شي 100 عام قردوش. هاد عسيله راه طاغية الاخوان، كيبقى ينبش في كل حاجة. يا ربي يكون عامر بالذهب هاد الصندوق. تفو، كان يصحاب لي باللي فيه الذهب والمجوهرات، ساعة عامر غا بالتخربيق. سكتنا اقردوش، هاد الساعة كيبالي ساويه الفلوس. هاد التخربيق اللي فيه يقدر ينفعنا اقردوش، وهاد المخطط لاش يقدر يصلح عسيله. الا بغيتو تعرفوا شنو غيوقع غدا خليو like ومتابعة وتهلاو ليا. دلاح بارد وحلو، تبرد ونتعش. الشرا دلاح ياخد بني باش يدوز به، دلاح دوز به. كيفاش انت بعت كل شي وانا لا؟ داكشي ارزاق، انا كنعرف نهضر. المرة جاية انا نبيع دلاح، دلاح انت بيع البني. تلا نوض المقارده تخدم، تبقى ناعس هنا. فين هي الخدمة؟ وتا اللي خدام طفرو، ها هما خدامين وتماره ومكمل شهر بالكريدي. نوض قلب عليها. هاد قردوشه غا كتنقر الاولاد كيغوتوا، الخدمة والو، نمشي نسرق ندخل الحبس، انا منحوس، نركب فوق جمل يعضوني الكلاب، خاصني فلوس باش نتكي. اهلا عسلوش، لباس؟ اهلا المقردن، مالك قردوش لابس الحمر مرقدينك في تحميره؟ سي عسلوش، الناس الدوار قالوا لي سير عند عسلوش يعطيك حقه ديال الفلوس، غدا نحفروا بير. ياك كاين الماء في دوار؟ مقردن دوزت من دوار، مكاين بير مكاين ما. ها هو الماء عسيسيل، جبدناه ولقيناه شراب.